هاجي الساعه 9 اشتغل ليه؟ صح كده يعني. ليه هشتغل؟ امم. انا دايما برضو من ضمن الحاجات اللي انا بقولها للناس ان انا بسأل نفسي سؤال مهم جدا في امم. اي قرار انا باخده. ايه الادنج فاليو للموضوع؟ ده سؤال انا بسأله فعلا تقريبا يعني كل يوم في الشغل. ايه الادنج فاليو اللي انا هاخد، اللي هيخليني اخد القرار ده، امم. هيعود عليا بايه؟ برافو. فانا دلوقتي الراجل انا مش بتعامل مع جمهور. امم. انا او انا الجمهور بتاعي او التارجت اودينس بتوعي سيجمنت معينه مثلا، مش الناس اللي بتصحى بدري تشتغل، عادي امم. الناس بتبقى متاخر او كده. امم. فعادي لو ما جيتش الساعه 9 يعني عادي، مش الدنيا مش هيحصل لها حاجه. ممكن اجي الساعه 10، اجي الساعه 11. اوكي. ممكن ما اجيش يعني ما احطش مواعيد. بس انت ليك 8 ساعات مثلا اشتغلهم في اليوم. اشتغل بقى انت، شوف انت عايز تشتغل ازاي يعني. انا مع الموضوع ده مم. جدا يعني. اللي بيحتم كده البيزنس بتاعك شغال ازاي. اوكي.